السلام عليكم. نبداو الفيديو ديالنا بالصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم على نبينا محمد. واليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم الحريره. واخا ما عنديش مطيشه بزاف، ما عنديش مطيشه بزاف نيت، وما عندي حتى مثلا الكرافس، المعدنوس، القزبور، هادشي كامل ما كاينش. كاين عندي غير شوية ديال القزبور فقط، وحبه ديال المطيشه والبصله. هادشي باش غنديروا الحريره ان شاء الله. مهم بغيت زعما نفرح اختي زهره، كل مرة تقول لي ديري لينا الحريره الحمراء، ديري لينا الحريره الحمراء. وصافي ملي بغيت زعما نديرها لقيت المطيشه راه ما بقى عندنا غير ثلاثة ديال الحبات، والسوق باقي واحد شوية. صافي قلت علاش لا نديرها ونفرحها بهاد الحريره، واخا ما فيهاش زعما دوك المكونات كاملين، تكون مطيشه كثيرة ويكون الكرافس، المعدنوس والقزبور، وحتى شي الحيمات ولا شي عظومه. مهم ما كاينينش. ايوا صافي قلت ليها صافي غنديرها ليك، ولكن بداكشي اللي كاين. المهم ما نكلفوش على ريوسنا باش نقلبوا على شي حوايج اللي ما كاينينش. ايوا هذا ما كان. المهم نتوما كتشوفوا هنايا كنت كنهضر معاكم وقديت الفيديو، زعما قلت غادي، ولكن ملي جيت نمونطي لقيت ما فيه الصوت. ايوا صافي جربته واحد شوية وبديت كنهضر معاكم هكا. المهم كما كتشوفوا عندي هنايا البصله دابا والمطيشه، درت واحد شوية وخليت واحد النص ديال البصله. ايوا صافي انا نقيت الفول والعدس وغسلتهم مزيان. صافي هنا غادي ندير الحمص، هو مرقد وطاب نص طيبة، ماشي غير مرقد، وخليته في الفريغو. هادشي اللي كاين هذا. مهم اللي قلت لزهره، قلت لها الا كاين الحمص في الفريغو ندير لك الحريره، الا ما كاينش ما تعاوليش عليها. ايوا صافي هانتوما كتشوفوا هرشيت ديك البصله وديك المطيشه حتى هي هرشيتهم مزيان. ايوا صافي دابا هاني درت الماء في الكوكوط. انا درت شوية ديال الشحمه، حيتاش كما قلت لكم ما كاينش اللحيمات، كون كاينين شي لحيمات بلا ما ندير الشحمه، ولكن ما كاينينش دابا صافي معليش. المهم نقضيو باللي كان في الدار، ماشي ضروري نكلفو ريوسنا. ايوا صافي درت الخرقوم، البزار، سكنجبير، هادشي اللي درت. بصراحة عزيزه عليا القرفه حتى في الحريره. شكون فيكم اللي كدير القرفه في الحريره؟ ايوا صافي ملي قلت لزهره ما كايناش المطيشه، قالت لي والو خصك ديري هادي، ولكن صراحة ما كنستعملوهاش بزاف، مرة في شحال. ايوا داكشي اللي كاين ودي احلى متابعين. ايوا صافي انا درت ليها خاطرها، درت ليها المطيشه ديال الحك هاد المرة. ايوا صافي هنا كان معايا يوسف، هو اللي كيجيب ليا داكشي اللي بغيت، كيدي وكيجيب. ايوا صافي من بعد ما طاب ليا الحمص والفول وهذيك الاخرى اختهم العدس، صافي انا جبت الدقيق force، رويت. المهم دورت الحرير ديالي بالدقيق ديال ال force. كان عندي الدقيق ولكن فيه الفول، الدقيق ديال الحريره فيه الفول وفيه العدس مطحونين وفيه الحمص. صافي قلت بلاتي ماشي مشكل، غادي غادي ندورها بالدقيق عادي هكا. صافي جاب لي يوسف ال force الدقيق الابيض. المهم الحريره غير صحية ماشي حريره صحية. المهم انتما كتشوفوا هنايا كلشي طاب. صافي هنا خوا ليا يوسف داك الدقيق والماء. المهم انتما كتشوفوا الحريره ديالنا. ايوا حتى طيب ان شاء الله ونشاركها معكم عاوتاني تشوفوا الشكل النهائي ديالها. ها انتما الخير جاي برجليه، شوفوا الناس الحادقين. انا دايرة الحريره وبنات خويا جابوا ليا واحد البيتزا، يا سلام يا سلام. شوفوا ما شاء الله، شوفوا شوفوا شوفوا. ها انتما هاد البصله بالطون، البيتزا بالطون، ها هي. ايوا الله يجازيهم بخير. المهم انا دايرة الحريره وهما جابوا لينا البيتزا، ها هي جات واعرة يا سلام. تبارك الله عليهم. وصافي هادشي اللي غنقولوا. ايوا نتمنى يعجبكم الفيديو ديال هذا النهار، وما تنسوناش من واحد ال like وال partage. اعانكم الله، تقبل الله منا ومنكم صالح الاعمال. ايوا كما كتشوفوا يا خوتي الحريره ديالنا صافي طفيت عليها العافية، صافي طابت ما شاء الله. المهم زدت عليها شوية ديال الشعرية، ها نتوما راجعت واعرة واخا ما فيهاش الشوفه بعدا. ايوا المذاق الله اعلم، واخا ما فيها لا الكرافس لا مطيشه بزاف لا اللحم. المهم الحريره بدون اللحوم، درت فيها شوية ديال القزبر، ها هو كيبان واحد العويد ديال القزبر باش تكون فيها ديك الريحة ديالو. ايوا هادشي اللي كاين. ها نتوما الحريره ديالنا جات واعرة. ايوا المهم هاد الحريره اللي بغات اختي زهره غادي نفرحها بها هاد النهار، علاش لا ندير ليها خاطرها. يلا المهم الله يهنيكم، هادي ربي يستر عانكم الله. السلام عليكم.